الحبيبات الكبيدات الغزالات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ هانين؟ ما عرفتش واش كيبان لكم التصوير مزيان ولا ماشي مزيان، شاده غير بيدي. اش كتعاودوا؟ كلشي مزيان. المهم انا اليوم جيت لسميتو للسوبر ماركت، كنتسنى في الزوج الكريم وغادا نمشي لل market، غادا نتقدى بالليره وغادا نجمع ال total ونقول لكم شحال تقديت بالدرهم. خليكم معايا. انا جبت هنا كنتسناها روزكار كيلعب هنايا، غادي نوريكم حتى روزكار. بقاو معايا حتى لاخر الفيديو باش تشوفوا الفرق. هو راه كنتقداو يعني شي حاجة قليله قل، ولكن حنا هنا سميتو الليرة اللي ما بقاش القيمة ديالها، يعني من غنجي دابا ونحولوها للدرهم غتعطي واحد المبلغ اللي غيكون. المهم خليكم بلا ما نحرق المراحل، خليكم على الفيديو الحبايب ديالي، وما تنسوناش من ال partage وال like وما تكونوش مسيميمات. صاحبتي كندير واحد المجهود، كنصوروا كنقدموا لكم المعلومات، ماشي كندير لكم التفاهة. اللي بغيتو التفاهة نبداو نديروا لكم داكشي، نخلقوا لكم المشاكل وكلشي. راه داكشي راه بسيط، داكشي راه اتفاقيات من اجل كسب المال والبينكا. اجي ضربي فيا نضرب فك باش يعمر ال AdSense. ويلي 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 ويلي. احنا دخلنا، اورهان جاي مع الكرويله، جاي مع الكرويله. Aa, varmış burada. Tamam. Sağ ol abla. Kolay gelsin. الله يجاسم. المهم حنا غنشوفوا دابا، غنتقداو وغنشوفوا شحال بالليرو وشحال بالدرهم. خليكم معايا. اجي ولدي اجي لهنا. غنمشي داكشي ديال الملزمه ديال المواعن ديال الصابون الزيت السكر داكشي اللي اوناملي دور رزقاك. ولكن انا غادا نشوف الاثمنه اللي يكونوا مناسبين، ماشي نمشي نطفف. المهم انا غادا نشوف داكشي اللي غادي. المهم هذا كاين فيه هذا ديال سميتو buraya gel رزقار buraya gel. هذا ديال سميتو ديال الحوايج كيخليك واحد الرويحه زوينة وكيخليهم زوينين. المهم ناخذ داكشي المهم. Bunu mu yok. Bu mu? Bu 300 euro. Yok, çiçeğim var orada. Ne dedi? Şişeyim ha. 8 kilo. Bu kaç? 329 yazıyor. Alırım. Alırım. Anladın mı? Güzel Onda çiçek. çıkıyor. O be güzel kokuyor abla. 10 kilo mu alıyoruz biz? Yok, 5 kilo alıyoruz. Tamam kapat bir daha. Bir daha. هذه ديال سميتو ديال المواعن. قلنا راه يتشوز اون تخص. Makarna. Bunlar da bunlara da iyiymiş. Onlara daha çok oraya koy, oraya koy. Bu yumurtalı Orhan biliyor musun? Tut. Bunlar da alalım ha. Ana dur. Ana. Oha oraya bin. Çok sana alayım. Biliyorum onu. Bunlara var Orhan fasulye masulye de var. Biliyorum anne. Hangi ya Orhan aldım benimki? Bunlardan da. Hangisi? Galiba bu Şu ne? şu. Şu. Yok. Bu. Öyle mi? Tabii Zeo. Onlar değil. Zeyt العود. Tamam. Kapattım. ها انتم حبايبي، ها هي الكروسه عامرة. انا غندوز دابا الخلاص. روزكار راه موجد. Hadi eyvallah gidiyoruz. Türkiye çok güzel. Eyvallah gidiyoruz. Vallahi hiçbir şey değil. ها انا غنصور لكم، شوفوا ها هي. برهان ان شاء الله ان شاء الله. Harika. Yeşil nane. ودابا جينا للدار، حزمنا الموزيطه وجينا للدار يا اختي. دابا حنايا غادي نبدا نوريكم اشنو خديت. انا غنبدا معكم بدا هذه سميتو PTT، هذا سميتو روزكار، سميتو مشاورات ديال سميتو هذه واحد اللعيبة كياكلوه هما، كيقولوا هادشي كفته كيلو. هذا العدس الاحمر، هذه المقارونيه، المقارونيه راه باقيين في الميكات اخرى. هذا 5 كيلو ديال السكر. وعاد غادي نقول لكم شحال بشحال بالمغربيه. المهم هانت هذا بسكوي عزيز على اورهان. هادو اللعيبات هما لقيتهم خديتهم، بحال كنكونوا غاديين خارجين pique-nique ولا شي حاجة ديال وسط الزيتون peynir شي لعيبة. المهم هذا الشيء ديال الدراري هادو. هذا شوكولاط دراري. هذه حتى هي مقارونيه. المهم الميكه الاولى انا غادا نفرغ، عاد غادا نبدا ندير. المهم هذه حتى هي مقارونيه، مقارونيه كنحماق عليها روزكار. المهم هادشي علاش كناخذها، حيت كاين شي معلقين ومزلقين كيبغيو حتى هما عاملين يدوزوا لك. المهم هذا جافيل، سميتو çamaşır suyu، çok güzel، زوين بزاف. ويلي كندوي بالتركيه نسيت. هذا تا هو ديال الماكينة parlatıcı، كتديري مع ديك ال palet ديك الطابليت ديال الماكينة. هذه طابليت ديال الماكينه، الصابون ديال الماكينة ديال المواعن. هذه حتى هي ديك سميتها اوزون مقارنة، ديك سميت بابا عليها، حتى هي مقارونيه. هذا سميتو كيتشوب، هذا ايرميكس بحال السميد حتى هو كيتباع. لقيت غير وحده جبتها لا القسم حتى غنرجع نصيفط نقول راجلي يجيب لي هذا. هذا كريم حتى هو ديال اليدين زوين، نيتروجينا زوين. الميكه الثانية مشات. ايوا بسم الله الرحمن الرحيم. هذا الزيت 5 اطرو. المناضه سميتو هذا ديال سميتو ملي كديري الماكينة كتغسل، ما عرفتش علاش مظلمة الدنيا. ملي كديري كيعطيك زوينة، سميتو yumuşatıcı، yumuşatıcı كيخلي دوك الحوايج بحال ملي كتنشريهم بحال الرويحه زوينة وبحال مصلوحين. هذا المايونيز، هذا زيت العود، هذا زيت العود خطير زوين وقسما بالله زيت العود زوين. ايوا خوتي راه دابا الا جينا الله يا ربي الله تقولي داير ليها القفل. اورهان، اورهان bunu açılmıyor. ها هذا ال toz peynir، هذا ديال سميتو ديال الماكينة ديال سميتو واش كيقول toz ديال سميتو عليه يا ربي مشات ليا ديال سميتو خاص بال ديك الماكينة ديال البريصه. فهمتي sana çağıracağım. هذا ديال عرفتو خطير هذا، فيما تكون عندك الزيت في الكوزينة كيذوب الزيت كيجيب ليه التمام. هذا ماكينة ديك ديال الصلشه ديال مطيشه الحك مخلطه هي والفلفله زوينة صافي. وهذه ديال الروزكار، هذا الحليب ديال الروزكار، هذا حليب خليه هنا. هذا les couches الروزكار كندير ليه غير وحده في الليل، حيت باقي مرة مرة كيطلق الفران شوية. هذه مرة مرة كنديرها ليه كناخذها ليه. شنو ثاني؟ هذا حتى هو الحليب، حليب الروزكار. ايوا هادشي اللي غنقول لكم اللي غنحسب لكم في الورقة à part هادشي خيدو اورهان خيدو من السوق، يعني من كيف كنقولوا من السويقه، من المحلات اللي كيبيعوا داكشي organique. هذا ال peynir ديالهم هو واحد زوين، والزيتون الخضر والزيتون الصفر هادو بوحدهم ماشي خديناش من ال market. ايوا هنايا باقي شي حاجة واقيلا، ها باقي اليوغورت اللي خدينا من ال market، وهذه الفلفله بحال الحارة، بحال الفلفله حارة ديك الهريسه، حنا نقولوا الهريسه. المهم هادشي الحبايب ديالي انا غنقول لكم سميتو حيت زدت شي لعيبات من بيم 3000 ليرة، 3000 لا 2700 وشي حاجة. المهم انا زدت قديت ثاني واحد 100 ليرة، هي 2000 و 2000 وغتكون شي 800 بحال هكاك، 890 ليرة، حيت زدت من تقديت من بيم شي جبت شي لعيبات من بيم. وهاد الشيء راه ما غير ما جبتش كلشي، باقي شي حاجة عندي من الشهر لاخر. ما قلت بلاش ما نجيبها. المهم انا غنديرو، غادي نحول لكم ونقول لكم شحال بالدرهم. ما تبقاو معايا، ما تزابيوش وبارطاجيو. خلات هذيك بارطاجيو.